هل يغني الحذر عن القدر؟ عبث الأقدار، نجيب محفوظ. السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات البيبليوتيكا. معانا النهارده روايه مميزه جدا لانها اول عمل فني للكاتب العظيم الحاصل على جائزه نوبل للاداب العالمي نجيب محفوظ. الروايه دي كانت سبب لمشاكل كتيره حصلت لدار الشروق في سنه 2016، والسبب كان اتهام دار النشر انها بتعبث باعمال نجيب محفوظ وبتغير في الروايه واسمها بمزاجها، وكان سبب ده هو بوست نشرته مكتبه دار الشروق على صفحاتها على فيسبوك بتعلن فيه عن تخفيض في سعر الروايه الميسره لنجيب محفوظ بعنوان جديد وهو عجائب الأقدار. ولكن المشكلة اتحلت بعد كده وطلع ده كله سوء تفاهم، لأن نجيب محفوظ كان موافق على تغيير اسم الرواية عشان تكون مناسبة للأطفال. كفاية تقديم لحد كده ويلا نبدأ. ملخص الرواية: بتدور أحداث الرواية في مصر القديمة، مصر الفرعونية، في زمن المعظم خوفو ابن خاتوم صاحب الهرم الذي يحمل اسمه إلى الآن. وهذه هي الحقيقة التاريخية الوحيدة في الرواية، وده كان جزء مهم للتوضيح لأن الرواية من وحي خيال الكاتب تماما. المهم، الرواية بتتكلم عن طفل بيتولد في مدينة أون حيث معبد راعي المعظم، ولكن ده مش أي طفل، ده طفل اتولد معاه لعنته، لأن في نفس يوم ميلاده الساحر بيتنبأ للملك بأن الطفل ده هو اللي هيخلفه، مش ابنه البكري ابن الملكة. ونفس النبوءة دي بتوصل لأبو الطفل الكاهن الأعظم خادم معبد أون. فبيقرر الملك انه يجرد حمله من 200 جندي من حرسه الخاص وقائد جيوشه وولي عهده، وبيخرج على راسها لأون عشان يقتل الولد ده، لانه ده واجبه المقدس انه يحمي عرشه من اي خيانه او اعتداء. ولكن الطفل بينجو بحيله من ابوه وامه وخادمتهم المخلصه، ولكن الاب بينتحر لانه بيضعف امام ولائه لفرعون مصر المعبود، وبيتم قتل طفل اخر هو ابن وصيفه الام واللي اتولد في نفس اليوم. وبيعتقد الملك ان الامر قد قضي وبانه غلب القدر، ومن شده اطمئنانه للامر بيكون عامل مساعد في انقاذ الطفل المختار وبيوصله للعاصمه منف تحت حراسه من خاص الجنود. تستمر احداث الروايه وبنمشي مع ضف ابن مير رع في طريقه نحو العائله والقوه والحب والاهم العرش. تحليل الروايه: من الناحيه اللغويه نجيب محفوظ لا غبار عليه، يعني حقيقي مش انا اللي هقيم لغه نجيب محفوظ، بس اللي لاحظته انها لغه عربيه فصيحه متاثره جدا بالقران الكريم. ومن الناحيه الاسلوبيه الاسلوب كان لا يقل جوده عن لغه الكاتب، التصوير كان رائع للقصور والمعابد والحدائق وساحات القتال والجيوش. بس من ناحيه الحبكه من وجهه نظري كانت ضعيفه شويه حبتين ثلاثه. يعني انا بعد اول فصلين ثلاثه كنت راسم احداث القصه في دماغي بدقه حوالي 95% وانا لسه في اول الكتاب، بس برغم كده القصه ممتعه لما تسمعها من العالمي نجيب محفوظ. تقييمي للروايه: تقييم الروايه هو 3 من 5، والسبب يرجع لضعف الحبكه واللي تقييمي بيعتمد عليها بنسبه كبيره، لان القصه في الاول او في الاخر هي عباره عن حبكه، اما اللغه والاسلوب وبراعه الكاتب في التنقل ما بين الاحداث هي عباره عن حليه للروايه مش اكتر ولا اكتر. وبس كده، ده كان كل اللي معانا النهارده. لو عجبتك او عجبتك الحلقه ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه، ولو عندكم ملاحظات او عايزين تناقشونا في حاجه اكتبوا لنا في الكومنتات، ولو عايز تتابع اخبارنا ممكن تتابعنا على صفحاتنا على فيسبوك وتويتر وانستجرام. والسلام عليكم.